السلام عليكم. Toujours عثمان الدريوشي حاضر معكم الا بالخير واللي يبغيها الله ويبغيها النبي رسول الله. شرح ملح الواقع نقولوا واخا فمي وبا ونشهد عليهم ونروح نتعشى عندهم. اولا غادي نهضر على ياسين، يعني ياسين اللي تقطعوا له الرجلين. يعني هادي ياسين انا بالنسبة ليا هاد الناس اللي عاونوه اللي داروا له appartement، اقسم بالله العظيم لا راني فرحت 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 واحد الفرحة واش نقول. ولكن اخوتي نجي لكم في الاخر، يعني هذا غير اسبوع، يعني الله يسخر والله يصلح هاد ود ياسين. هذا غير اسبوع على الخوت، راه كاينين بزاف اللي عندنا في البلاد اللي مقطوع له الرجلين، ها اللي عور، ها اللي فيه سرطان. عندنا بزاف هاد الناس في البلاد بحال ياسين. اللي ما عجبنيش الخوت ما نكذبش عليكم، هذيك الشيء الصوالح هذيك الاسراف، هذاك الاسراف والله لا الاسراف. يعني تيقول المثال شنو خصني العريان، خصني الخواتم. ياك ياسين pauvre، ها pauvre ياسين، علاش هذوك الفلوس وهذيك الخسران وهذيك المصيبة الكحله اللي مضيعينها كداك، علاش ما جمعتوش هذيك الحصيصة وعطيتوها لياسين؟ يعني ياسين راكو عرفتوه ما غيخدم ما يردم، ما عنده كيدير يخدم. علاش ما عطيتوهالوش يديرها في البنك تعاونوا مع الزمان؟ هذه هي اللي بغيت نعرف. ولا جبتو الشاكيره بغيتو تنشطو، ها طايح كتر بالنايض، عيب وعار. هذاك الشيء ماشي ديالنا حنا في البلاد. حنا عندنا الامهات شريفيات، امك ولا امي، كيفاش امك ولا امي ولا خواتاتنا، كيفاش ولا ولاد الشعب ايكاري ويشوفوا هذيك الفيديو. ها شاكيره ما بقات، يعني راه محيده الحوايج كاملين، ما بقى غير تحيد كلشي عريان، وكاين اللي تيهبط الكاميرا عند la taille ديالها. عيب عيب. انا ما يعجبنيش هاد الصوالح والله، نشهد لله انا والله ما نشهد الزور. ماشي ديالنا ديك الصوالح، ماشي ديالنا حنا. وراه بزاف الناس اللي مرض، بزاف اللي اكيد اللي مقطوع له رجلين، اللي عور، اللي واش نقول لي فيه سرطان. علاش ما جمعتوش هذيك الخسارة اللي دايرين، هذيك الخسارة اللي دايرين كعطيتوها الناس اللي مرض. عرفنا ياسين راه فرحت، عرف عجبني الحال على ديك l'appartement ديك المعاونه كاع لا والو، كعطيتوها لياسين. ولا كاينين بزاف بحال ياسين صدقتوها في سبيل الله، ولا دايرين الربله، ضحكوا علينا الناس تاع الاجانب، ضحكوا علينا الناس تاع الدول العربية. راه عيب وعار، ما راه هذاك الشيء ماشي ديالنا في البلاد. يعني هذيك غير اسبوع، هذاك غير اسبوع كان واحد دوز غير واحد كسكس والطلبة والكرم الله والهلوب الله تعالى، ها هي دايزه عند الله والنبي رسول الله. اقسم بالله ما عجبني الحال. انا الراي ديالي هذا هو الراي ديالي، اللي بغى يكرهني يكرهني، اللي يحبني يحبني، اللي بغى يعلق يعني يدور فيا ولا يسبني، انتم راكم عندي اعزاز والله ما ندير على شي واحد. ولكن مشرق ومغربني نعرف الحلوة والحاره، هذه هي الصراحة الله اللي تنقول. وانا فرحت لك اخويا ياسين واقسم بالله بالقلب. ولكن بحال هذيك الصوالح، يعني شاكيره معريه، ها اللي طايح، ها اللي واقف، ها اللي تيقاري، ها لا اله الا الله. راه ماشي هذاك الشيء، ماشي ديالنا حنا، هذاك الشيء ماشي ديالنا حنا. انا عندنا الامهات شريفيات في البلاد، عندنا خواتاتنا، عندنا الحاجات. انا امي حاجة بعدا، وبزاف امك حتى هي حاجة. راه لا اله الا الله، حسبي الله ونعم الوكيل. علاش انا بقى فيا شنو خصني العريان، خصني الخواتم. ياك ياسين راه ما عندوش، كان جمعتوا له ديك الحصيصه وعطيتوها له، هذيك راه غير سبوع عيب الله. نتوما درتوها اكثر بالعراسيه كاملة. لا انا ما نكذبش عليكم، شنو خصني العريان، خصني الخواتم. هذيك pauvre كجمعتوا له الحصيصه وعطيتوها له. انا فين كاع طلع لي الدم، جبتو شاكيره وعريانه وغير لا اله الا الله. يعني ما بقى لا والو، تحيد الحوايج يعني عريانه. السلام عليكم. اللي بغى يفهمني يفهمني، ما بغاش يفهمني هذيك حياتك. السلام عليكم، حياتكم اللي بغيت نقول.